السلام عليكم، صلوا على رسول الله. ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعتكم بواحد التحلية قنبلة قمة بنه عالمية، تحلية موسى شامية. وش نقول لكم، ساهله وتوجدوها في 5 دقائق، surtout كي يعودوا عندكم ضياف ولا مزروبين ولا على غفلة رايحين توجدوها في وقفه. صدقوني في وقفه tellement. ها شوفوا الفيديو اصلا فيه 5 دقائق، بمعنى هي رايحة توجدوها بالخف وتجي كريميه. شوفوا ما شاء الله بزاف بزاف بنينه. على هذه تبعوا معايا الوصفة، وان شاء الله اذا عجبتكم ديروا like وتبعوا معايا. اول حاجة نحتاجوها في هذه الوصفة هي كاس تاع crème fraîche. انا استخدمت crème fraîche هذه تاع Le Monde Or، جاية بزاف هايلة، 26% مادة دسمة، يعني ما شاء الله، يعني جاية بيضة و même القوام تاعها ثقيل هايل. ديت كاس، صبيت هذاك الكاس ونبداو نطلعو في هذيك ال crème fraîche بال batteur حتى يتضاعف الحجم تاعها وتولينا كي الثلج. هاني نطلع فيها هنايا بعد ما طلعت هاهي رايحة دوك نضيف لها كاس ولا ها كاس تاع شامية ولا حلوة الترك، كل واحد كيفاش يسميها، ونزيد لهم 2 ملاعق كبار تاع جبن الطلي، ولا ديروا اي جبن نتوما عندكم ماشي مشكل، même المثلثات تقدروا تستخدموه ما كاين حتى مشكل. ديروا حوالي 4 حتى 5 حبات تاع مثلثات، وزيدوا عاودوا طلعوا كل شيء بال batteur. شوفوا قد ما ساهله ساهله بزاف بزاف. راني قلت لكم اصلا في وقفه ديروها وتجي بزاف بنين. بالنسبة اللي يحبوا الحلاوة كيما انا تقدروا تضيفوا لها ملعقة تاع crème chantilly، من ملعقة حتى 2 ملاعق، ولا تضيفوا لها سكر ناعم حوالي 3 ولا 4 ملاعق. بالنسبة اللي يحبوا الحلاوة راهي ما تجيش حلوة بزاف، اللي يحب الحلاوة يزيد لها السكر الناعم. جبت les verrines واش درت فيهم؟ درت فيهم بسكوي في الاسفل، تقدروا ديروا اي نوع، ديروا حتى جينواز ولا مسكوتشو ولا madeleine ولا، المهم الاختيار يبقى ليكم. ومن بعد بديت نصب في هذيك la mousse فوق هذاك البسكوي اللي كنا حاطينه كقاعدة اولى. انا هزيت بهذه الملعقه تاع la crème تاع المثلجات، راح تعاونكم في الخدمة وتجيكم الخدمة تاعكم يعني propre و réglo قد قد، يعني كل واحد والكاس تاعو قد قد كامل على بعضها. سويوها بهذه الطريقة برك، عدلوا السطح. هاهي نزيد نجيب les verrines الاخرين. هاد الكمية تاع كاس برك تاع crème fraîche راح يمدلكم 6 تاع les verrines ومعمرينه، معمرين مليح مليح كبار يعني. وهنايا طلعت شوية تاع الشونتي ودرت des rosaces كبار كيما هكا شغل ورده كتزيين برك، حبيت نزين. تقدروا تخليوها simple، ترشوا عليها شوية تاع الكاكاو ولا تخليوها هكداك، ولا ترشوا لها شوية تاع المكسرات من الفوق، كيما تحبوا نتوما ديروا حسب المتوفر عندكم. هاني كملت هنايا كاملين، ومن بعديك نزينوها. يعني انا حبيت نزينها هنايا ب les cerises، درت هكا نصف حبه تاع cerise من الفوق. هاهي les cerises هادو غاليين تاع الصح. رحت نشري البارح ما لقيت العلبة هذيك تاع 50,000 كامل، جايين نص نص نص، غير واحدة فيها معمره تقريبا. والله ما كنت راح نشري تلف، بصح كي لقيتها معمره قلت اهوا لازم ن profiter ونديها. يا اختي يا ابن عمي كلش غالي صراحة، والله غير كلش غالي. كي شفتها هكذاك معمره على خواتاتها والله غير ديتها، قلت ن profiter خير من المرة الجاية ما نلقاهاش، على بالي ما نلقاهاش اصلا. هيا مالا شريتها اغتنمت الفرصة كما نقولوا. المهم وجبت هذا الورق الذهبي، هاهي هذه على ما اظن دي عندي بزاف من اللي شريتها العلبة هذه، وقيله 25,000، بصح رايحة ندير لكم الخير والبركة. وجبت هادو العواد، ماشي العواد، هادو ال gaufrettes، شغل gaufrettes، وهي جاية هكا. وهذه التحلية تاعنا ساهله ماهله، سمحوا لي شوية كي تجيني هكا الضيقه ما نقدرش نتنفس، نولي نجبد في النفو بالسيف، على هادي سمحوا لي برك. Sinon. هذه هي التحلية تاع اليوم، بزاف هايلة بنينه ساهله وتقطع لكم يعني شغل تمد لكم كمية كبيرة. هذا هو يعني المهم والمفيد انها تمد كمية كبيرة. خليوها تبرد واحد 2 سوايع 3 في الثلاجة وقدموها بالصحة والراحة للعائلة تاعكم. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم، جربوها وبصحتكم.